السلام عليكم الاخوات البنات الميمات دياولي. كنتمنى لا فيديو ديالي لقاكم في احسن الاحوال يا ربي. المهم جبت لكم اليوم واحد جوج وصفات دواء البرد غزالين البنات ومجربين على ضمانتي، راهم غزالين. الوصفه الاولى هي هذه ديال الشريحه والثومه، راه كانت عطاتها ليا ماما نيت، درتها لمول الدار وعاودتها لي دابا. قلت علاش لا ما نعاودهاش مع البنات، كتجي غزاله وفي المذاق ديالها زعما كاين حتى الدراري الصغار ممكن ياكلوها، زوينه بزاف وزوينه للبرد. دابا مع هاد الجو بنادم كيضربوا البرد دغيا على السبه والكحه وداك الشيء. المهم هذا راه دواء البرد غزال. عندي هاد الوصفه وعندي وصفه اخرى قلت علاش ما نشاركوش مع الاخوات. المهم هنا عندي كميه ديال الشريحه، المهم بحال هكا شي نص كيلو ديال الشريحه على حساب الكميه اللي بغيتي. لو بغيتي تجربي حتى برابعه ماشي مشكل. انا هنا عندي نص كيلو ديال الشريحه. هانتوما البنات شديتو وحليتو، خفت لي يكون فيه الدود ولا شي حاجه. مسحتها المره الاولى بواحد الزويف وحليتها. انا هنا عندي شريحه كحله وبيضه هكا، حليتها مزيان باش ما نلقاش فيها باش زعما ما يدوش ليا فيها شي دوده. عندي هنا واحد الكميه ديال الثومه اللي نقيتها. انا واحد الطريقه كندير الثومه اللي كانت عندي شي كميه كثيره، كنشد واحد الزلافه كنديرها فيها ثومه حمراء بقشورها صافي، دغيا كنرجع كنبدا نقيها بالموس، كتبدا تنقى معايا دغيا. داك الماء كينوض ديك القشره دغيا، كيعاونك زعما باش تنقيها دغيا ما كتعذبكش. وعندي هنا واحد جوج فصوص بحال ما هكا، المهم حتى الجوج ونص كل واحد القياس اللي كيبغي. انا درت جوج من هادو نقيتهم. وعندي هنا كميه ديال الزيت العود، زيت البلديه. المهم هادو هما المقادير. كناخذ هنا واحد البرمه، ها هي عندي برمه هنايا، غادي ندير فيها، غادي نشد هذيك الشريحه ديالي، غادي ندير فيها الثومه في الوسط وغادي نديرها تفور. انا ان شاء الله غنوريكم كيفاش غندير ليها. المهم البنات نشدو الشريحه ديالنا بحال هاد الطريقه، كل وحده نديرو في وسطها ثومه بحال ما هكا. كل ثومه وحده كنديرها وسط من الشريحه، عمرها من الوسط، وغادي نديرها تفور في البرمه، ندير بحال ما هكا. غادي نبقى معكم على هاد الطريقه حتى نسالي كلشي ان شاء الله ونوريكم كيفاش. المهم البنات شوفوا بعد ما عمرت الشريحه ديالي كامله كل وحده درت فيها ثومه. عندي هنا البرمه ديالي، غادي ندير بهذه الكميه كامله ديال الشريحه وغنغطي عليها وغنخليها حتى تفور واحد نص ساعه ان شاء الله ونتلاقى بكم. المهم الاخوات والميمات ديالي، بعد ما الشريحه ديالي المهم كتبان لكم كحله، قلت لكم فيها كحله وبيضه، بعد ما فورتها مع الثومه دازت نص ساعه وخليتها انا تبردات مزيان. غادي ناخذ الهوشوار ديالي وغادي ندير فيه هي والشريحه، نديرها كامله بهذه الطريقه كامله. شوفوا تبارك الله راه طابت ولات معسله من الداخل. شوفوا حتى ديك الثومه راه طابت كامله. غنديرها في الهوشوار وغادي نزيد عليها الزبيته ديالي ها شويه باش تطحن، وعاد ملي نديرها في القرعه عاد ندير عليها نزيد عليها الزيت ونطحنها مزيان ان شاء الله ونتلاقى بكم. دايره الوصفه الاولى اللي قلت لكم ديال الشريحه والثومه والزيت البلدي، هذه هي الوصفه ديال ماما. المهم انا بطريقتي درت هكا طحنتها، هي راه ما كطحنهاش، هي راه كتعمر الشريحه بالثومه هكا، كتخليها صاينه وكديرها في القريعه كتستفها وكتعمر عليها بالزيت صافي، وكيبقى تهز هكا بالمعلقه كل مره تاكل وحده. انا لا، اليوم طحنتها انا حيت بنتي مريضه ومول الدار مريض، ما تاكل سيرتو بنتي ما غتاكلش هي بديك الطريقه بحال هكا. اختاريت بحال شكل شي كونفيتير معجون ديال الشريحه، اختاريت نديرها بهذه الطريقه باش تاكل ديك المعلقه تبغي، ما كتبغيش ليا الثومه الا هكا غتاكلها غتعجبها. وغنزيد واحد الاضافه
واحد الاضافه ديال شويه الزعتر، غنديرو مطحون من الفوق غير بواحد شويه انا ديال اضافه للزيت صافي، ونزيد عليها شويه الزيت البلدي هكا من الفوق صافي، ونسد القريعه ديالي وغنبقى فيما نبغي كل نهار نعطيهم معلقه منها، معلقه هكا في الصباح قبل الفطور ومعلقه في الليل. المهم البنات نبقاو في الوصفه ديال البرد. هذه الوصفه الثانيه اللي عندي هنايا العسل الحر، المهم شي 3 المعالق كبار. عندي هنايا الزيت العود حتى هو شي نص كاس يكون عندكم، ولا شي 5 المعالق كبار. عندي هنا كميه ديال الثومه، انا درت بحال هكا الفص، حيت منه غير شي 3 نقيتها. دابا غنديرها تسلق ان شاء الله، ونتلاقى معكم باش نوريكم الوصفه الثانيه شنو ديروا ليها. الثانيه البنات اللي قلت لكم غنسلق الثومه، شديتها غير فورتها بحال هذا الشكل، غنشدها غنمعسها مزيان، نمسوها بشي فرشيطه ولا معلقه ولا اللي بغيتو، نمسها مزيان بحال لابيغي ديال البطاطا بحال هذا الشكل. تتولي عليا عندي على شكل بيغي مزيان. دابا غنزيد عليها شي نص كاس ديال الزيت العود ولا 4 المعالق ولا 5، المهم اللي بغيتو نتوما. انا درت هنا واحد 4 المعالقات ديال الزيت هكا مزيان. غادي يولي عندنا لون، غيولي عندنا غناخذ بحال اللي واخدين اونتوبيوتيك من الفرماسيين. غزاله البنات والله، كاع داكشي اللي في الذات ديالكم لداخل كيخرج. وغنزيد واحد 2 معالق ديال العسل الحر عامرين، المهم حتى 3 على حسب الكميه اللي عندك بحال ما هكا. وتعاودي تخلطي داك الخليط ديالك مزيان على حسب الكميه. الا بغيتي ديري نتيا مثلا غير 5 دروس ديال الثومه ولا 6، ديري معاهم 2 معالق ديال الزيت ومعلقه كبيره ديال العسل. المهم بقيت تخلطيها هكا بهذه الطريقه حتى يتمعس داكشي مزيان، غتحسي بداك الخليط تخلط مزيان. كما البنات هما 2 وصفات ديالنا. الوصفه الاولى اللي درت لكم بالشريحه والثومه والزيت، والوصفه الثانيه شوفوا كتجي على شكل بيغي، هذا اونتوبيوتيك عندكم في الدار. غزاله البنات، الوليدات الصغار ولو تبارك الله الوليدات اللي في سن البلوغ وحنا الكبار تبارك الله كلشي ديروه ليه، راه ما فيه زعما ما فيه حتى شي حاجه خايبه. الثومه راه صحيه، راه بحديتها لونتوبيوتيك، زائد الزيت زائد العسل الحر، كلشي هادشي البنات مزيان. كنتمناكم تجربوه وتشوفوا داك السموم كلها اللي في الذات راه تخرج لكم حتى هي. خذوا معلقه قبل الفطور ومعلقه في الليل تبغيو تنعسوا حتى تعشاو وتساليو، خذوا معلقه. شوفوا كي كيجي. دابا ان شاء الله نحتفظ بها بقريعه ونديرها في الثلاجه ولا نخليها غير برا، راه كتبقى زوينه. المهم البنات هذه الوصفه الاولى اللي قلت لكم عطاتني ماما، وديت الثانيه. المهم الا عجبكم لا فيديو بارطاجيو مع الحباب والصحاب، وكنتمناكم ترجعوا عليا البنات، تخليو لي كومونطيرات زوينين وترجعوا عليا الخبار كي جاوكم الوصفات، واش جربتوهم ولا ما جربتوهمش. وشكرا لكم بزاف، وبارطاجيو مع الحباب والصحاب، والى فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.